اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا، لك الحمد بالإسلام، ولك الحمد بالإيمان، ولك الحمد بالقرآن، ولك الحمد بالأهل والمال والمعافاة. كبت عدونا وأظهرت أمننا، ومن كل ما سألناك ربنا أعطيتنا، فلك الحمد كثيرا ولك الشكر كثيرا. نسألك يا ربنا أن تصلي على نبينا محمد في الأولين، اللهم صل على نبينا محمد في الأولين، وصل عليه في الآخرين، وصل عليه في الملأ الأعلى وفي عليين. اللهم اهدنا بفضلك في من هديت، وعافنا في من عافيت، وتولنا في من توليت، وبارك لنا اللهم فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا بفضلك شر ما قضيت، إنك تقضي بالحق ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت. تباركت ربنا وتعاليت، فلك الحمد على ما قضيت، ولك الشكر على ما أنعمت به علينا وأوليت. نستغفرك ربنا من كل الذنوب والخطايا ونتوب إليك، لا ملجأ ولا منجأ منك إلا إليك. إلهنا إلهنا وربنا، كلنا جاهل إلا من علمته، فعلمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما. يا معلم آدم علمنا، ويا مفهم سليمان فهمنا. إلهنا وربنا، كلنا ضال إلا من هديته، فهدنا فهدنا إلى الطريق المستقيم، وثبتنا على الحق القويم، ونجنا من الهم والغم والكرب العظيم. إلهنا وربنا، كلنا أصم إلا من أسمعته، فأسمعنا قول الحق والإيمان والهدى والفرقان. يا رب العالمين، اسمع أسمعنا ما يرضيك عنا. إلهنا وربنا، كلنا أعمى إلا من أبصرته، فأرنا يا ربنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. إلهنا وربنا، كلنا أبكم إلا من أنطقته، فأنطقنا بشهادة الحق، وأمتنا عليها، أمتنا على لا إله إلا الله. اللهم اجعل آخر كلامنا من الدنيا لا إله إلا الله. اللهم ثبتنا عليها، واحشرنا تحت لوائها يا ذا الجلال والإكرام، يا ذا الطول والإنعام. لا إله إلا الله، عدد ما مشى فوق السماوات والأراضين ودرج. والحمد لله الذي بيده مفاتيح الفرج، يا فرجنا يا فرجنا يا فرجنا
الأسباب، وفارقنا الأهل والأصحاب، وواجهنا الحساب، وحين بيننا وبين العمل رباه رباه. عبادك الضعفاء الأذلاء المنكسرين وقفوا أمامك وأناقوا مطاياهم ببابك. يا رب إن تركتنا عن بابك فإلى باب من نلتجئ وإلى باب من نلوذ. ليس لنا باب سوى باب، فلا تردنا خائبين ولا من رحمتك مطرونين. يا ذا الجلال والإكرام، يا ذا الطول والإنعام، ارحمنا إذا أتانا اليقين وعرق منا الجبين واشتد الحنين والأمين. اللهم ارحمنا إذا اشتدت السكرات وفاضت العبرات وتعطلت القوى والقدرات. اللهم ارحمنا إذا يئس منا الطبيب وبكى علينا الحبيب واشتد البكاء والنحيب. اللهم ارحمنا إذا حملنا على الأعناق والتفت الساق بالساق إلى ربك يومئذ المساق.